صحيح مسيو والله الزوم يسمى خير. أما كل 40 minutes يقص. باهي باهي لا اله الا الله. هذا دونك الاكسبونسيال كي تعمل الاكسبونسيال دو 2 تعطيك 7 فونكسيون تعملها لوغ ترجع لك 2 هكا اش معناها فونكسيون لوغ اكسبونسيال سون دو فونكسيون ريسيبروك دو فونكسيون ريسيبروك. بالجراف نجم نفهموها زادا اذا كانش تعمل اكسبونسيال 2 هذيا اكسبونسيال 2 تلقاها 7.39 تقريبا. بون مي ظاهرة ماهيش 7 لهنا اكسبونسيال 2 هي 7.39 وكي تعمل اكسبونسيال 7.39 تلقاها 2 يعني هذوما هذا اش معناها. هذه باغ اكزومبل 3 ماهيش الكورب ماهيش بيان تراسي. أما كي تعمل هذا إكس هو لهنا هذا هو هذا ديستانس هذه هي ديستانس هذه بالعكس ديستانس هذه هي ديستانس هذه. باهي هاتا نوصلوا له هذايا تو نزيدو نخدمو عليه بعد. ليسونسيال هنا فهمنا شو معناها فونكسيون لوغ الاكسبونسيال سون دو فونكسيون ريسيبروك. خلينا نتعداو الحوايج المهمة بالنسبة للاكسبونسيال اللي هما لي ليميت نتاع الاكسبونسيال نطلعوهم بالكورب. باهي نطلعوهم بالكورب lorsque x tend vers moins l'infini. هذه x هذه f de x y égale à f de x. حطينا دو فونكسيون احنا. باهي وقت اللي الاكس تمشي للموال انفيني الدومين قلنا هو ار معناها موال انفيني بلس الانفيني. راح تبع الكورب الحمراء وقت اللي اكس للموال انفيني الكورب الحمراء وين تهبط وين تمشي تقرب لل اكسبونسيون اكس ابروش دو او جي. اي معناها قاعدة هنا هكا ماشيين للموال انفيني وهي تهبط مش تطيح تحت الزيرو ولا لا ما تطيحش خاطر هذيك اسهل. دونك هي باش تقرب للزيرو هكا تقرب للزيرو. باهي وقت اللي الاكس تنفير حق قلبتهم يعني هكا. باهي وقت اللي اكس تنفير بلس لانفيني اكس هذه تنفير بلس اكس معناها تنفير بلس لانفيني الاكس قاعدة تقدم اكس تولي لهنا الاف دو اكس هكا هذه اكس كانت هنا ها هي اف دو اكس كي نقدم الاكس ردها لهنا اف دو اكس وين مشات طلعت ولا هبطت؟ طلعت. يعني ايش قاعدة تعمل؟ كانت هنا ولات لهنا من بعد كي تزيد تقدم الاكس انت تزيد تطلع يعني اكسبونسيال اكس تنفير بلس انفيني بلس لانفيني. باهي دونك هنا اكس تنفير موان لانفيني اكسبونسيال اكس تنفير زيرو. هذا نعبروا عليه بالليميت معناها اللي كتبناه هذاك معناها ليميت لوrsque اكس تنفير موان لانفيني باكسبونسيال اكس ليميت lorsque x tend vers moins l'infini d'exponentielle x هذه ليميت مهمة على الآخر إيجال وليميت lorsque x tend vers plus l'infini de exponentielle x إيجال قديش في الموال انفيني exponentielle x قلنا زيرو وفي البلس لانفيني بلس لانفيني.
باهي مازالوا دو ليميت اخرين مهمين برشا. ليميت دو x تنفير بلوس لانفيني exponentielle x sur x. باهي هذه limite lorsque x tend vers plus l'infini de exponentielle x sur x. هذه كي تحسبها ديريكت هذه سي بلس l'infini ديجا مكتوبة لهنا x tend vers plus l'infini وهذه بلس l'infini كي تحسبها ديريكت تلقى une forme indéterminée. هذه ياخذوها معناها مسلمة معناها خذوها ليميت اوزويال يعني مش مسلمة معناها تنجم تستعملها on peut la démontrer bien sûr mais احنا نجم نستعملوها من غير تفكير آخر من غير justification. Limite de exponentielle x sur x lorsque x tend vers plus l'infini est égal à plus l'infini. نجم نفهموها graphiquement. هذه هي x هذه y إيجال x هذه y إيجال x. وقت x تمشي لبلس لانفيني الاكسبونسيال تبدا طالعه برشا بارابور للاكس. هاك علاش الاكسبونسيال اكبر برشا من الاكس معناها اكسبونسيال اكس سور اكس هي بلس لانفيني. عدد كبير على عدد صغير هو بلس لانفيني. باهي باهي نتعداو مازالت ليميت اخرى هما مازالوا دو ليميت اخرين كبار في الموال انفيني تو. ليميت en moins l'infini limite lorsque x tend vers moins l'infini de x exponentielle x. Elle est égale à égale à 0. ما يعرضون هذوما ساعات الأكثرية هذوما هذه زاد يعرضون حتى هذوما زاد أما الأكثرية هذوما هذوما لي ليميت الديريفي تو الديريفي والفارياسيون اكسبونسيال اكس كي تعملها ديريفي هذه أسهل ديريفي تنجم تتصورها خلاف الكونستانت تولي زيرو مثلا الديريفي نتاع الكونستانت زيرو هكا ما نحكيوش عليها هكا. أما ديريفي نتاع فونكسيون كاملة ما أسهلش من الاكسبونسيال. خاطر أنت تعملها ديريفي مثلا اللوغ دو إكس كي تعملها ديريفي اش تعطيك؟ لوغ دو إكس شنو هي الديريفي نتاع لوغ دو إكس؟ 1 sur x هي 1 sur إكس هي 1 sur إكس والديريفي نتاع الاكسبونسيال هي نفس هاك علاش قلت لكم ساهل. صافا ولا معنا خليل خليل القط شي معاك مشي باهي خاطر ما سمعتكش جاوبتني. شي والله ماش فاهمه بالباهي لك عليه. باهي هو كور هذا تو في الاكزرسيات نرجعوا لهم بالوحده والحاجه نحتاجوا لها نرجعوا لها. باهي مازال كان لي فارياسيون معناها نتاع الاكسبونسيال والسيني نتاعها ساهل الاكسبونسيال بوزيتيف سيني دو لا فونكسيون اكس اسوسي اكسبونسيال اكس. السيني نتاعها هي الدومين نتاعها هو من موال انفيني للبلس لانفيني كيفاش السين نتاعها؟
بوزيتيف كده بدأ فوق الصورة. بوزيتيف بارتو وكاو بوزيتيف بارتو أغزل هاني بوزيتيف الفوق الكل بوزيتيف بارتي بوزيتيف اكسبونسيال نتاعي أي عدد الاكسبونسيال نتاعي هذا بوزيتيف نتاع هذا بوزيتيف نتاع هذا بوزيتيف أي عدد الاكسبونسيال نتاعو إلي بوزيتيف دونك السين نتاعها إلي بوزيتيف ولي فارياسيون نتاعها ساهلين زادا فارياسيون de x associé exponentielle x. شنو لي فارياسيون؟ من فوق كيما تكتب الدومين الفارياسيون تاعها كيف هي؟ كرواسونت ديكرواسونت بارفوا كرواسونت بعد دونك هذه توجور كرواسونت. ايش تطلع؟ تو سامبلومون شدت نية واحدة اللي هي الطلوع هكا هو هكا. علاش هنا هذوما هذا الفلاش هذا هو يعطينا لهنا من الزيرو حتى للبلوس لانفيني خاطر ليميت في الموال لانفيني زيرو في البلوس لانفيني بلوس لانفيني. باهي هاي يزينا من الرابيل نتاع الكور توا خلينا نحطو الاكزرسيس قدامنا ونخدمو هذوما السيني ولا الفارياسيون. باهي السين ايش معناها؟ معناها بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ هي بوزيتيف الاكسبونسيال راني بوزيتيف كل توتال بوزيتيف توتال بوزيتيف. باهي والفارياسيون معناها كرواسونت ولا ديكرواسونت؟ كرواسون كرواسونت مادام هي كرواسونت حطيت الفلاش هذا طالع كاو اهو سامبل فيها شيء فهمت سامبل الاكسبونسيال وحدها هذه فهمتني الاكسبونسيال وحدها هكا سامبل فونكسيون دو باس. باهي باهي دونك نرجعوا للاكزرسيس نتاعنا. هاي ناخذوا بالكاستيون باهي. Soit f, la fonction définie sur 0 plus l'infini, 0 fermé, par f de x égale x plus 1 exponentielle moins x. B. Donc, خذا fonction, قال الدومين définition تاعها يحب هو هكا عنده الحق معناها ياخذ الدومين نتاعو يحب يخدم عليه هو 0 plus l'infini, même si elle est définie sur tout R هذه. Définie sur tout R, mais هو حب ياخذ 0 plus l'infini. Autre question, montrer que pour tout x appartenant à 0 plus l'infini, on a f de x égale à ça. معناها هذا نحبوه نوريه اللي هو مساوي لهذا هذوما زوز متساويين f de x égale à ça. يا اما نبداو منه ولا نبداو منه. اما قبل ما نبداو نذكركم بحاجه مهمه على الاخر اللي هي معناها صالحه للبويسونس زاده. ما خدمناش لي بروبريتي نتاع الاكسبونسيال تو نخدموهم هما نفسهم نتاع البويسونس. باهي في البويسونس هنخدموهم تو. الاكسبونسيال كي تاخذ اكسبونسيال اكس بلس ايكغيك هذه كيما القوة تولي اكسبونسيال اكس فوا اكسبونسيال ايكغيك. ذكرتوها القواعد نتاع القوة مثلا 2 بويسونس 3 و 2 puissance 5 ولا 2 puissance 2 قداش تولي هذه؟ puissance 3 معناها 3 مرات و puissance 2 معناها مرتين معناها تولي 2 puissance قداش؟ هذا مرتين وهذا 3 2 بويسونس 5 فوالا و 2 puissance 5 5 هي 3 plus 2 Donc 2 puissance 3 fois 2 puissance 2 هي 2 puissance 3 plus 2 معناها 2 puissance x plus y هي 2 puissance x fois 2 puissance y. هذه الإكس وهذه الإي.
واضح ولا؟ ايوه. دونك حتى في الاكسبونسيال زاد فالابل الحكايه. اكسبونسيال اكس بلس يكغيك يقال اكسبونسيال اكس فوا اكسبونسيال يكغيك. وعندنا زاد الاخرى اكسبونسيال اكس موان يكغيك يقال اكسبونسيال اكس سور اكسبونسيال يكغيك. وعندنا لي بروبريتي مثلا كي تبدا اكسبونسيال موان اكس هكا هي 1 sur exponentielle x. باهي خليل معنا؟ الو وي مسيو. وينو خليل؟ من يا خليل مسير. بالك نكمل لي في حاجه ولا ارجع؟ معك وينك؟ مسير. تبعت اخر فاصل اخر بروبريتي هذه تبعتها ولا هذه؟ اه باهي نزلت واحدة أخرى زوز براتيكمون exponentielle x puissance y égale exponentielle اكس بلس يجري x لا موان يجري لا فوا يجري. x plus y x moins y صحيح fois y et plus y ou moins y هما ديجا كتبناهم. أما exponentielle x le tout puissance y تو l'exponentielle x fois y. فهمت. باهي ما هنا عندنا بالطبيعة الإكسبونسيل زيرو هي أ إكسبونسيل أ هي أو وفما إكسبونسيل إن إكس هذه كيما هذه يعني تولي إكسبونسيل إكس دو تو بيسونس إن براتيكمون كيما هذه. أما هذوما كيبداو يبدا هذا أونتي دو تروا أن موان أن وهذاك يبدا الإكس والإكغيك أبارتيان أو دومين ديفينيسيون دو l'Exponentiel. Mais c'est toujours la même idée. اللي باش نستعملوه لهنا نرجعوا للإكزرسيس نتاعنا اللي باش نستعملوه لهنا هي الأكثرية هي هذه. على خاطرها واضح. هنا عندنا إكسبونسيال موان إكس وهنا عندنا تولي سور. هنا ظاهرة لأن اللي هي نبداو توا دونك نبداو منها خير. نبداو من هذه خير. بون هو سلامين كيف مسير. كيف باهي أنا إكس بهذيك الخير بهذيك. باهي نبداو بهذه ولا الأخرى زوز يوصلوا حتى في السياسيون هذه معناها ما فماش حتى ديفيرونس في الصعوبة كيف خاطر هذه هي إكسبونسيال موان إكس هي 1 sur E إكس. هذه حسب الكتيبة اللي كتبناها تو. في القواعد اللي كتبناها. حسب اللي كتبناه هذا باهي بويسكو إكس مضروبة في الواحد. on peut, puisque x plus 1 كل fois 1 sur l'exponentielle x, on peut développer. نجم ننشره توا x نضربوها في الواحد تولي x و 1 sur exponentielle x هكا ولا؟ اللي هي x sur exponentielle x هذه بون نحطها هكا تولي x sur exponentielle x هنكتبوها ديريكت ما يهمش x sur exponentielle x. باهي والأخرى بلوس هاكي بلوس واحد في الواحد هي واحد و sur exponentielle x سيتو. هذا هو المطلوب يعني تعمل النشر. المطلوب هو تعمل النشر. خلاك هكا واضح ولا شنو؟ خلاك هكا. هو يحبها هكا. هو مونطري كورتو هنا هو يحبها هكا. فهمت.
هي نسيو كيفاش هو يحبها إكس بلس أن إكسبونونسيال موان إكس. هاي هاي وين؟ هذه أنا بديت من هذه الديبار. هي نجم نبدأ من الأخرى أسهل. بون تبدا من الاخرى، تبدا من الاخرى، بون تحب تبدا من الاخرى ابدا من الاخرى، ما حتى الاخرى يعني كي سهله. جاتني مثلا الثانية هكاك جاتني أسهل. معناها نستنى نعمل شيء واحد لها مقاماتهم لهنا هكا ولا. هاي تولي إكس بلس أن تصير إكسبونونسيال إكس، بعدين تقدم ديريكت تولي إكسبونونسيال. فوالا تولي هكا بوان 1 sur exponentielle x égale x plus 1 exponentielle moins x. كيف هكا ولا. Donc c'est la même chose. Mais deuxième question. Petit b plutôt. Et on demande de calculer la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x. عشتنا بالليميت هذه. باهي هنكتبو. Il suffit d'écrire توا ليميت. راهو فما حاجة لازم ننتبهوا لها كي تبدا كيستيون بيتي تا و بيتي بي مربوطين ببعض. راهو الأغلب معناها في 90% من اللي كا ولا أكثر راهي البيتي تا تسهل لك البيتي بي. وكان فما بيتي سي راهو ثلاثة عندهم علاقة ببعضهم، معناها راهو فما تدرج، يعني يقول لك هذه يحب يمشيك من البلاصة هذه للبلاصة الجاية، يعطيك الخطوة الأولى يعطيك الخطوة الثانية وبعد الخطوة الثالثة، يعني يسهل لك في المراحل وبرا الأ والبي جينيرالمون راهو مربوطين ببعضهم. يعني كي يقول لنا لهنا مونطري كالكولي لا ليميت، فوالا مش نستعمل الفونكسيون الأولى ولا الثانية لوجيكمون يعطينا في تيتا الثانية، خاطر سينو الواي يعطي فينا مال البيتي تاع كان نجمو نخدموها بالأولى مال الواي يعطي فينا في هذه. دونك هيك هي الفكرة هي. دونك لهنا كي فوالا، والثانية هي x sur exponentielle x ومن بعدها بلس 1 sur exponentielle x. نعملو ريزونمون على هذه تو. باهي نبداو من هنا اللي تظهر أسهل شوي. Exponentielle x en plus l'infini, ça tend vers quoi? Exponentielle x. زيرو. لا الكورب هكا ولا هكا الكورب، يعني وقت الاكس تمشي لبلس لانفيني اكسبونسيال اكس وين تمشي؟ بلس لانفيني. بلس لانفيني واضح ولا؟ واضح. اكس تمشي بلس لانفيني اكسبونسيال اكس تمشي بلس لانفيني، يعني هذا بلس لانفيني واحد على بلس لانفيني قداش؟ واحد على الانفيني قداش؟ زيرو. لا زيرو، هذا الكل زيرو. واحد على عدد كبير، واحد على عدد كبير برشا زيرو هكا ولا؟ 1 sur l'infini ولا أي عدد، مثلا 2 sur l'infini كيف زيرو. باهي حتى 0 sur l'infini زيرو، donc toujours A sur l'infini égale à 0 avec A un nombre fini. باهي هاتا نكتبها هنا هذا A sur l'infini égale à 0. باهي توا x sur exponentielle x اللي قلناهم بكري في الليميت الأربعة هذوكم
en plus l'infini exponentielle x sur x. هذه اللي كتبناها. قداش قلنا هذه؟ بما ان اللوطانية بلس لانفيني والفوقانية بلس لانفيني. صحيح، هي سي اون فورم انترميني، اما احنا عطيناها نتيجة، قلنا هذه نحفظوها كما هي exponentielle x sur x في البلس لانفيني. exponentielle x sur x في البلس لانفيني. قداش exponentielle x؟ احنا عاد عندنا اكس تصير اكسبوننسيال اكس مش هي احنا باهي هذا باش نستغلوا هذه وما نشبهوا لبعضهم، باش نستغلوها يعني نستغلوها خاطر هي المقلوب نتاعها. هي المقلوب نتاعها. احنا هذه نعرفوها هي بلس لانفيني، نعرفوها هذه بلس لانفيني. احنا ما عندناش اكسبونسيال اكس سور اكس، عندنا المقلوب نتاعها الانفيرس. هكا ولا؟ باهي. ما عندنا مو لانفيني. مو لانفيني، علاش مو لانفيني؟ ديما ناخذ بلس لانفيني احنا تو. انا بلس لانفيني. باهي. اش معناها المقلوب؟ نسي مو ذكرت نعملوا لها الاكس سير اكسبوننسيال اكس هذيك، نزيدوا نعملوا تحت اكس ونضربوها فوق اكس باش نسامبليفيو من الفوق ومن اللوط وكا. معناها في البسط الان هذيك نحطوا اكس مش كيفاش؟ هي نفسها. هي نضربوا فوق الاكس ولا باهي من غير ما نضربوا باش من غير ما نسامبليفيو. باهي نجموا نفهموها هكا. هي هكا باهي. نجموا نقولوا هذه اكس وهذه اكسبونسيال اكس. نجم من فوق من اللوطة تقسم على الاكس. تقسم على اكس وهنا تقسم على اكس. تقسم من فوق على اكس، تقسم من اللوطة على اكس. اكس سور اكس قداش؟ و اكسبونسيال سور اكس اكسبونسيال اكس سور اكس نعرفوه. قداش الليميت هذه اكسبونسيال اكس سور اكس؟ بلس لانفيني. هذه بلس لانفيني و 1 سور بلس لانفيني. زيرو. هي زيرو. دونك الليميت الكلي هذه زيرو وهذه زيرو. هذه الكلي زيرو. دونك النتيجة تطلع زيرو بلس زيرو هي زيرو. نعاودوها خليل ولا سافا؟ سافا. هذه دونك ليميت في البلس لانفيني دو اف دو اكس هي زيرو. La question suivante. Dérivé تو. الديريفي نتاعها بعد dérivé ثم لي فارياسيون وبعد ثم تيوريم دي فالور انترميديير على المستنشق. سي بون تسمعوا فيها ولا؟ اي باهي هاو باش نحط الكيسيون. دونك هذيا deuxièmement montrer que pour tout x appartenant à 0 plus l'infini, f' de x égale à ça. On نكتب f de x égale x plus 1 exponentielle moins x. باهي مش نستعمل هذه مش باش نستعمل الأخرى على خاطر الديريفي نتاع البرودوي أسهل. برودوي معناها حاجة في حاجة أسهل من البرودوي نتاع الكوسيون معناها حاجة على حاجة. كان مش نستعمل الفورم هذه مش ناخذ يشرفي بريم الفورميل نتاعها تعرفوها
ماهيش سهلة بالكل. فأنا ما كي نستخدم بهذه شغل نستعمل اي فوا في، اي فوا في بريم اللي هي أسهل من الأخرى. هذه او، هذه كل او، وهذه في. Donc, je peux déduire que f' de x égale h toile. إذا كان u de x égale à x plus 1 و v de x égale à exponentielle moins x. نعم ننشرها مسير. u بريم قداش؟ u بريم de x هاي نجم ننشروها، أما هي باش تخدم زادة بال u فوا v، ماكش باش تهرب بال u فوا v، عاد نخدم بها ديريكت. باهي v de x exponentielle moins x، v بريم de x فما حاجة في الديريفي نتاع الاكسبونسيال ما قلتها لكمش بكري اللي هي exponentielle u de x بريم، كي تبدا لنا ماهيش اكس سامبل، تبدا فونكسيون كامله الفوق لهنا، تبدا فونكسيون كامله باش تعملها ديريفي تولي تعمل الديريفي نتاع الاكس، لا تعمل كان ديريفي نتاع الاو ولا تتنقل كيما هو. اللي قابلها في اللوج عملنا هكا احنا في اللوج دو او بريم، لوج دو او بريم هي او بريم، ديريفي نتاع لوج دو او هي او بريم سو او، والديريفي نتاع اكسبونسيال او هي او بريم فوا اكسبونسيال او. يعني شنو تعمل هنا؟ هذه تحب تعملها ديريفي، شنو تعمل؟ تهبط الاو بريم هنا وتنقل له كيما هو. فهمتك مسير. باهي هل نطبقوها لهنا سالم معنا ولا؟ نعرفش مسير هذا اللي يخرج. الو لا موجود، هو موجود أما الو ما يتكلمش. طبعا ميساج كنا باهي. ايش بيه السر؟ جنون. هذا مهم طبعا، احنا نخدموا في اكزرسيس صحيح لكن في نفس الوقت نذكروا بالكود يعني مش. لا باهي مسكت تخدم اكزرسيس تحطين القواعد هذيك على صحيح. ايه هكا هو باش نبداو نقدموا احنا مرتاحين يعني ما نقعدوش هذه غامضة وهذه. اي وين بعثت له على المساج. نشوف وين. شنو مسير؟ لوج وينك يا سالم وينك؟ بكري اي هاكا جاوبتنيش بكري، جاوبنا باش نبداو باراليل مع بعضنا. لا موجود انا معك. باهي معناها كي تقعد مدة ساكت نقولوا معناها ماكش هنا. دونك هنا الديريفي نتاع او دو اكس اكسبونسيال او بريم هي او بريم فوا اكسبونسيال، هذه ما ننساوهاش. باهي إذا كان عندنا هذه باهي
لا هذه او فوا في، توا كثرنا نستعمل او معناها او هي معناها الاو لهنا في الفورمول نتاع البرودوي dérivé de produit هي x plus 1. Donc si on veut appliquer la formule de la dérivée d'un produit, on doit appliquer cette formule u fois v prime وهذا الكل بريم أو باش نكتبها تحتها f prime de x égale x plus 1 x prime égale b. Donc u prime معناها إذا كان نعمل ديريفي نتاع x بلس 1. قداش ديريفي نتاع x بلس 1؟ اكس واحد. لا اه هي قداش؟ 1 باهي والديريفي نتاع اكسبونسيال موان يو ماهيش اكسبونسيال اكس سامبل، هي اكسبونسيال نتاع فونكسيون كامل. دونك شتولي تعمل كي تحب تعمل ديريفي نتاع فونكسيون اكسبونسيال نتاع فونكسيون كامل، الفونكسيون هذيك تعمل لها هي الديريفي وتعاود اللي عندك من الاول، تعاود هذيك تعاودها لهنا. دونك نحبوا نعملوا ديريفي نتاع اكسبونسيال فونكسيون كامله، نعملوا الديريفي نتاع الفونكسيون هذيك هذه يو بريم هذه. شنو ديريفي نتاع موان اكس؟ موان ومن بعد نعاودوا اللي عطانا هو نعاودوا كيما هو. دونك تولي هذه موان اكسبونسيال موان اكس. باهي نطبقوا توا الفورميل نتاع البرودوي، نحبوا نعملوا الديريفي نتاع البرودوي. الديريفي نتاع الاولى هي ا هذه نضربوها في الثانيه، نضربوها في الثانيه كيما هي. من بعد نحط بلوس، نحط الاولى كيما هي هذه، وبعدين نعمل الديريفي نتاع الثاني. فوالا والديريفي نتاع الثانيه ديجا حسبينها احنا اللي هي موان اكس موان اكس. هنعاودها الديريفي نتاع الاكسبونسيال. اكسبونسيال ماهيش اكس سامبل، كان جات اكسبونسيال اكس سامبل الديريفي نتاعها تقعد اكيد الديريفي نتاع اكس سامبل. لما كان جات الديريفي نتاع اكسبونسيال اكس سامبل كان جات الديريفي نتاع اكسبونسيال تاع فونكسيون كامله، تولي تعمل الديريفي نتاع الفونكسيون وتعاود كيما لنا. هذه ماهيش ديريفي نتاع اكس وحدها، فما فونكسيون كامله اكس سامبل تعمل الديريفي نتاعها اللي هي موان وتعاود هكا تولي. هذه هي U prime fois V plus U fois V prime égale الأولى اكسبونسيال موان إكس والثانية بلوس نعمل نشا هنا شو تولي؟ تولي إكس تولي موان فما موان إكس اكسبونسيال موان إكس ومن بعد نعمل نشر منها شو تولي؟ تقعد موان اكسبونسيال اكس موان اكسبونسيال موان إكس هكا ولا؟ هذا من الزوز كيف فما واحدة بلوس واحدة موان الأولى والأخرى. تقعد لنا موان اكس اكسبونسيال اكس. فوالا هذا يتشطب وهذا يتشطب. واضحة مسي. تبقى باهي. السؤال اللي بعده petit b dresser le tableau de variation de f. هاي التابلو دو فارياسيون قلنا ديما التابلو دو فارياسيون معناها هو سيني دو اف بريم. هذا هو السؤال كي يقول لك تابلو دو فارياسيون بعد الاف بريم شنو هو السيني نتاع الاف بريم؟ ممكن نعمل في البارتي الاولى نعمل الاف بريم
السين نتاعها بعدين كان بوزيتيف، ومن تحت نحطوا الاف كرواسون، كان نيجاتيف يكونوا دي كرواسون. فوالا. باهي، هذه هي الاف بريم تاعنا، هذه هي الاف بريم تاعنا. ها باش نعملوا لها تابلو، اما باش نشوفوها هذه قبل ما نعملوا التابلو، نشوفوها هي شنو هي السين نتاعها. الاكسبونسيال هذا الكل كيف انه اكسبونسيال نتاع اي حكايه، اللي تحب موان بلوس فوا بويسونس لوج اخرى اللي تحب انت لهنا، اللي تحب انت الكل ديما بوزيتيف. معناها الاكسبونسيال مسيو كله الاكسبونسيال نتاع اي حاجه بوزيتيف ديما يكون. كي تعمل اكسبونسيال وتعمل اي حاجه بوزيتيف مهما تكون هذه. قلت راني اكسبونسيال حاجه، ما قلتش مثلا موان 2، ما قلتش مثلا اكس فوا اكسبونسيال حاجه، ما قلتش لا هكا، لا هكا لا. اكسبونسيال سامبل، اكسبونسيال فوقها حاجه ما قبلها حتى شيء لهنا. كما هذا كان المدور بالاحمر هذايا سي بوزيتيف، هو بوزيتيف، وكي تزيدوا موان شو يولي؟ يولي نيجاتيف. دونك الكل هكا باش نعملها هكا كله نيجاتيف، معناها لهنا البارتي هذه اكسبونسيال اي حاجه بوزيتيف ولا بوزيتيف. باهي، وكي تحط قدامها موان اش تولي؟ عدد بوزيتيف، تحط قدامها موان يولي نيجاتيف. دونك هذا الكل نيجاتيف، معناها هذا هذايا هو التابلو دو سيني نتاعنا. ظاهرة بالدومين دخل 0 بلس لانفيني الدومين، يحبوا هكا هو، ما قالناش مال لانفيني بلس لانفيني، هي ديفيني على مال لانفيني بلس لانفيني، اما قال لنا هو من الاول الكل على 0 بلس لانفيني، دونك نخدموا على 0 بلس لانفيني، ما قلناش دوبل بار، ديفيني على الفيرمي 0 بلس لانفيني. وهذه اف بريم دو اكس négatif. Donc on peut déduire que f de x كيف نلقى هنا؟ بوزيتيف كرواسون. شنو المطلوب؟ كرواسون. كيفاش كرواسون؟ دائما بوزيتيف مشي. اش قلنا؟ هذه بوزيتيف دي كرواسون نيجاتيف. هي بوزيتيف هذه وحدها، لكن فما مو قدامها ولات دي كرواسون. اي دونك هذه نيجاتيف. اش معناها لهنا؟ دي كرواسون معناها دي كرواسون. فوالا دي كرواسون. قديش اف دو زيرو؟ اف دو زيرو موا زيرو، نعاود نقل اف دو اكس موا زا نمشي اف دو زيرو اكسبونسيال. اف دو زيرو هي اف دو اكس، هي اكس بلس 1 اكسبونسيال اكس. دونك اف دو زيرو égale 0 plus 1 exponentielle 0. 0 plus 1 هي 1 exponentielle 0 هي 1 donc égale à 1. هنا 1. باهي، وفي البلس لانفيني ما نجموش نقولوا اف دو بلس لانفيني، نقولوا ليميت. ليميت في البلس لانفيني دو اف دو اكس قداش لقيناها؟ بكري شوية ما نحسبناها. هاي كيفاش نسي؟ ليميت في البلس لانفيني دو اف دو اكس قداش لقيناها؟ ما عرفتش كيف. بلس لانفيني هاي زيرو.
0. هذه مكتوبة إيجال في الآخر بكل ثم زيرو. دونك ليميت في البلس لانفيني واضح. واضحة خليل. بالكيستيون اللي قبلها هذه زيرو، يعني لهنا زيرو في البلس لانفيني زيرو، كاو هذه هما لي فارياسيون. فهمت. باهي. La question suivante. Petit b, donc variation ordinaire. Petit c, kawa. Voilà le théorème de valeur intermédiaire. Montrer que l'équation f de x égale à 1 demi, x égale à 1 demi. تبع معايا الاكس الان دومي وينه لهنا؟ هذا زيرو وهذا بلس لانفيني. ان دومي اكيد موجود كالكو بار لهنا. واضح. اكيد موجود لنا مثلا ان دومي. باهي. يتهبط لهنا. استنى سامحني، اف دي اكس يقرا ان دومي، دونك هذه مش على الاكس. هذه مش على الاكس. باهي. اف دي اكس يعني هذا الان وهذا الزيرو، يعني الان دومي هو كالكو بار لهنا. باغ اكزومبل لنا ان دومي بين الان وبين الزيرو، خاطر هنا علاش بدلت؟ خاطر هذا قال لنا اف دو اكس يقرا ان دومي، يعني مش نمشي لاف دو اكس. اف دو اكس وين هي اف دو اكس؟ هي هذه، و اف دو اكس هذه تبدا من الان وتهبط لزيرو. اكيد ما دام مش تمشي من الان لزيرو مش تتعدى على ان دومي. الان دومي هذا عنده انتيسيدون نسميه الفا. الان بين الان والزيرو فما ان دومي اكيد، دونك معناها الان دومي عنده انتيسيدون. هكا هو اش يحب يقول، يعني montrer que l'équation f de x égale à 1 demi admet une unique solution alpha appartenant à 0 plus l'infini. Comment écrire ceci? F est continue décroissante. est strictement، ما تنساش strictement، مهمة strictement décroissante sur 0 plus l'infini et un demi appartient à l'image de l'intervalle 0 plus l'infini اللي هو égal à l'image تاع 0 plus l'infini باش يتقلب باش يولي 0 1، اما 0 من جهة بلس l'infini يعني 0 هو لوفير والان هو فيرمي. واضحة ماشي. دونك دابري سالم معنا ولا مش 100%؟ باهي انا نعاودها هذه مفهومه. باهي ان دومي ابارتيان على ليماج دو 0 بلس لانفيني اللي هو 0 1. وعلاش 0 اوفير؟ على خاطر 0 جايه من جهه بلس لانفيني اوفير، والان جاي من جهه 0 من اصلها فيرمي. اي واضحه؟ اي فهمتك. من فيرمي. باهي دونك دابري لو théorème des valeurs intermédiaires, l'équation f de x égale à 1 demi admet une unique خاطرها strictement décroissante هكا تخليها une unique. نقل توقع النقل في هذا الريداكسيون راهو لا بون ريداكسيون بارتي كبيرة منها اشتراها ولا أكثر هي تنقيل من النصي. يحب هذه هو نخدم الريزونمون نتاعي صحيح، شعنا في الريزونمون وفي التيوريم وكل شيء، أما الريداكسيون الكتيبة الكونكلوزيون معناها كي تنقلها من لينونسي تولي بيان بريزونتي. L'équation f de x égale à 1 demi admet une unique solution alpha appartenant à 0
بلس لانفيني. ساعات كي تنقل من وسيط تفيق بحاجة بتيتر غلطتش ولا نسيتش حاجة. باهي هذه بيتي سي. نتعداو اللي بعدها توا. troisième question مع البريميتيف. قرينا البريميتيف احنا دونك نجم نجاوب عليها. troisième question باهي نقراوها. On note G la fonction définie sur 0 plus l'infini par G de X égale moins هذا الكل. باهي montrer que G est une primitive de F sur 0 plus l'infini. G est une primitive de F. تشمل بالله سامحني. لا تفضل. الألفاء قداش هي ما خدمنا نحن كل شيء بينا اللي هي موجودة غادي، أما طلعناش الألفاء قداش ولا ما طلبناش فيها. هو قال مونطري معناها قال الفا ابارتيان 0 بلس لانفيني، ومن بعد قال ما قالش دوني اون فالور ابروشي دو الفا، قال اون بروندرا الفا، يعني هو عطانا الفالور نتاع الفا. هو سيدي جا عطاها لنا معناها نورمال. صحيح، ما قالش تروفي، اي ما قالش دوني الفالور، قال مونطري كيل اكزيست وكاو. معناها مسيو كي نعوض الاكس في الفونكسيون هذيا ب 1.7 نلقى 1 ديمي. فوالا تعمل اف دو 1.7 1 ديمي. نجم نجربوا اف دو 1.7 هي 1.7 بلس 1 خاطر اكس بلس 1 اكسبونسيال دو موان 1.7. كي تحسبها قداش تلقى؟ احسن اكس بلس 1 اكسبونسيال موان اكس، هذيك هي. تحسبوا فيها ولا؟ اي انت قديش؟ والله اطلع موان 1.7 650. باهي هنا نرجع ل دي اكس. كيفاش تاع دي اكس؟ اكس بلس 1 اكسبونسيال موان اكس، هكي هي اكس بلس 1 اكسبونسيال موان اكس. دونك هو قال اف دو الفا ايجال 1 دومي، اف دو 1.7 ايجال 1 دومي، معناها 1.7 بلس 1 اكسبونسيال موان 1.7 لازم تطلع 1 دومي. اي باكش غلطت في هذا، معناها من الاكزرسيس ماهيش خدمتنا، هو من عنده لا هو، كل شيء ظنية. لازمها تطلع صحيح. 1.7 بلس 1 من بعد تطلع 2.7 سكروا بارونتيز. بالكش ما عملتوش بارونتيز بين 1.7 بلس 1 واحد مع بعضهم، معناها 2.7 تولي فوا اكسبونسيال دو موان 1.7. هاي طلعت لي يعني 0.49 معناها بريسك 0.5. صح. هاي ثبتوا في الكالكوليتريس كان فما حاجة. اي ليه انتم لازمكم تلقاوها صحيحة زاد، معناها على استعمال الكالكوليتريس، يعني استعمال الكالكوليتريس لازم يكون بارفي زاد. لقيتها صحيحة معناها مسيو.
بيتها صحيحة. معرفش نقعد نحسب ولا. تحط بارونتيز، راهو هذوما تحطهم بارونتيز، وهذه تحط لها بارونتيز زاد. ما حطيتش للموان فيرجول سيتن هذاك على. وهذه والموا هذه ما تحطلهاش موا، تحطها بالبلوس موا اسمه بالسيني، خاطر هي سيني ماهيش عملية هذه. فهمت. فهمت. 0 49 وانا 0 Voilà, donc c'est à peu près 0,5. هي valeur approchée normalement يعني وقع on prendra يعني هي réellement c'est une valeur approchée mais on va la prendre comme ça. Donc هذه تطلع 0,5 اللي هي 1 demi. باهي. سي بون خليل طلعت لك ولا؟ باهي مرقلين مالا؟ طلعت خليل ولا؟ ولا فما ولا قداش لقيتها؟ أو معناها البارونتيز ما تنساهمش لنا ولنا، والموا هذه ما تخدمهاش بالموا نتاع العملية، تخدمها بالبلوس موا كي نتاع السيني. قداش طلعت لك؟ فما بروبليم؟ 0,49. يوم سيدي. اوكي. باهي. La question suivante, on note G, la fonction définie sur 0 plus l'infini par G de x égale à moins x plus 2 exponentielle moins x. La question a montré que G est une primitive de f sur 0 plus l'infini. G est une primitive de f. هذا يعني أنه primitive معناها نقولها مربوطة بالديريفي. هم باش نعطيكم deux options. يا اما اف بريم يقال جي والا جي بريم يقال اف، انا منهم صحيح. من غير ما تعبر روحكم برشا بار اليميناسيون، يعني لوجيكمون كان جات هذه الكتيبه هذه اف بريم يقال جي معناها جي اي لا ديريفي دو اف. صحيح. هكا ولا؟ تعمل اف بريم تلقى جي معناها جي هي الديريفي دو اف. دونك ماهيش هذه جي بريم يقال اف. G est une primitive de f معناها G prime égale f. واضحة ولا؟ لا ما فهمتش. دونك كيما ديريفي واضحة سالم؟ ما فهمتكش. ما انا الا ولا ما فهمت شيء. كي يقول لك G est une primitive de f معناها G prime égale f. ما هكا واضحة ولا؟ خذها هكا يعني يقول لك G est une primitive de f معناها G prime égale f. كي يقول لك مثلا H est une primitive de G، هذه اش نجم تستنتج منها؟
بريميتيف. هذا شنو بالترجمة؟ كيما لنا جي est une primitive de f معناها جي بريم يقرا f تبدأ من هنا. معناها اش نكتب هنا؟ فهمت. اش نكتب تو؟ اش معناها اش بريم يقال جي. فوالا هذيك هي. باهي دونك هنا جي بريم دو اكس باش نحسبوها لازمنا نلقاو اف. جي بريم دو اكس هي تاخذ هذا الكل وتعمل الديريفي نتاعو. هاكا باهي ناخذوها بالبرودوي بالطبيعة. دونك الموان نجمو نخرجوها لبرا. باهي نخليوها الموا خاطر كان تتذكروا اللي موا اف ولا بلوتو عدد مثلا ا واف بريم هي ا وحدها وبعد اف بريم وحدها. معناها موا اف بريم هي تولي موا اف بريم. دونك هنا كي نحبو نعملو موا هذا الكل بريم نجم نخرج الموا لبرا ونعملو ديريفي نتاع هذا هاكا. تو سامبلومون الموا خرجناها لبرا. الموا تنجم تخرج كي تبدا موا على فونكسيون كاملة. الموا تنجم تخرج لبرا. باهي يعني قاعد نلوج على أسهل طريقة باش نعملها تكون واضحة في التفسير. باهي خليها هكا، خليها من غير ما نصعبها، خليها. وهي هذه أسهل إذا كان تبدا الفورميل معناها واضحة تولي أسهل، لكن حتى هكا نجم نخدموها وتبقى سهلة متقلقش. باهي هذه سي ان برودوي. هذا سي في وهذا سي في. البرودوي هذا نحبو نعملو الديريفي نتاعو حسب الفورميل نتاع الديريفي. يبدا عندنا برودوي كيما هكا ونحبو نعملو الديريفي نتاعو. الفورميل اللي عندنا هي تعمل بي بريم فوا في بلس بي بريم فوا اي. مادام الأو هي موا إكس بلس دو قداش الأو بريم؟ قداش الأو بريم يعني الدريفة نتاع هادي؟ باهي هادي نجمو نحيو البارونتيز هاكا. الديريفي نتاعها موانزا. فوالا يعطيك الصحة. دونك الدريفة نتاعها تولي موازنة واضحة خليل. خاطر كي تنحي لها الأقواس تولي موا إكس موان دو. الموان دو الدريفي نتاعها صفر. واضح مسي واضح. والموا إكس دريفي نتاعها موازنة. باهي الفي هي إكسبونسيال موا إكس. دونك هذه إكسبونسيال دون فونكسيون. دونك باش تعمل ديريفي نتاع الفونكسيون هذه موا إكس. شنو هي الديريفي نتاع موا إكس؟ موان موازنة وتنقل الباقي. هذه في بريم. باهي هنطبق الفورمول نتاعي يو بريم فوا في يعني موان ان فوا اكسبونسيال موا اكس. باهي. 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 + 1 +
باهي. U fois V prime égale à U prime fois V plus V fois U prime. U prime fois V, donc moins. نجم تبعوني هكا كي كتبتو ولا؟ نعمل هذيك. هي هي الفورمول تقول لي هي البريم فوا في بلس يو فوا في بريم. هذا نعوض بالحاجة بالحاجة. اليو بريم هي نعوضها هذه نعوضها، والفي هي اكسبونسيال موان اكس، وبلس يو هي موان اكس بلس 2، دونك نجم نحط هذه موان بلس موان تطلع موان، والفي هي الفي بريم. طبعا هذه في بريم، في بريم هنا تولي موان اكسبونسيال موان اكس. معايا يا ولاد؟ هاي مش واضح هذا ولا؟ لازم تعودوا راحتكم. حكاية الكالكول هذا الكل، راهو الكالكول ماهوش فهم، فيه نسبة من الفهم، لكن النسبة الكبيرة بتاعه هو معناها مهارة. يعني كيما واحد ما نعرفش، يعني مش يتعلم سوق البسكلة مثلا، مش يقعد يشوف هذاك يشوف كيفاش يسوق في البسكلة، ويشوف واحد آخر ويشوف واحد آخر ويفكر فيها. لا، لازم أنت تحط إيدك تحط ستيلو وتبدا تخدم في الكالكول وكل شيء باش توصل من بعد تولي تقول بالحق نجم نعمل كالكول، مش بالتغزل قدام شكون يخدم الكالكول الصحيح. تفهم صحيح مثلا في البسكلة، تفهم اللي انت معناها تدور البيدالات وفي نفس الوقت معناها تشد الفولون، تفهم حوايج، فما حوايج تفهمهم، فهمت؟ مش ما فماش، لكن من بعد لازمك انت تشد ستيل وتبدا تخدم الكالكول باش بعد تلقى روحك اليز في هذا الكل. راهو معناها اني متاكد ان هذوما تعرفوهم من قبل كلهم معناها سافا، لكن مادام ايدك ما خدمتش، مادامك ما تاخذش ثقه في روحكم يفو، لازم انت تخدم. هذه موان زان فوا تولي موان اكسبونسيال موان اكس، موان زان. لهنا تولي هذه موان وموان تولي بلوس، وعندنا اكس بلس 2 اكسبونسيال موان اكس. ولاتش عندنا اكسبونسيال ولاتش عندنا اكسبونسيال موان اكس موجودة لنا ولنا. فما حاجة كل حاجة يو طبيعي، يو بريم هي موان زان صحيحة، وفي تولي يو بريم هي موان اكسبونسيال موان اكس، من بعد يو بريم فوا في صحيحة، من بعد موان يو فوالا هاي هنا معناها هذه هذه بالفورمول هي موان، ما هي يو فوا في بريم هكا ولا؟ في بريم فوا في موان يو فوا يو بريم. اليو شنيا اليو؟ اليو شنيا؟ هي هذا الكل ولا؟ هذا الكل هكا ولا؟ وهذاك الكل شنو فيه موان تاعو؟
اي معناها نمشيو الأو الأو هي إكس بلس بي، والفي اللي هي أي. إكسبونسيال. يعني هذه تولي بلوس. هي تولي بلوس. فوالا بلوس، هذه تولي. معناها فوا مش سير معناها. أي فوا أي، فهذه تولي بلوس، خاطر موان تولي بلوس. باهي. اي بلوس، هي بلوس ومن بعد او، الاو هي بيدها فيها موان، يعني هك، يعني هذه تولي انت علاش قاعد تمون؟ بلوس. احنا كتبناها هكا من الأول ها، وموان فوا موان تولي بلوس. باهي، على خاطر فما هنا فما موان، هذه طلعت موان. هنا مسير مثلا اني تو فهمت من الاول، اني نعرف القاعده اللي هي بلوس معناها البيانات هذوك، ومن بعد ما فهمتش علاش تو قاعده مو. خاطر او بيدها فيها فهمتني موان، ولا؟ الاو بيدها فيها موان، هكا علاش الاي الاو بيدها فيها اه موان. مادام فيها موان عملنا معناها لها هذه. الديريفي نتاعها طلعت لنا اي امشي باهي. باهي عملنا الاولى ذيك الديريفي نتاعها موان، ضربناها في الاكسبونسيال مو اكس، اي طلعت لنا مو اكسبونسيال مو اكس كيك ولا؟ هذه. باهي وعندنا بلوس دو اللي هي ذيك الاو فوا لا مو الاو ماهيش اكسبونسيال اكس مو بلس اكس. دو، الاو مالا شنو؟ الاو هي موان اكس بلس دو. مو اه فهمت. اي نحات البلوس اللي في بلاصتها. هذا فوا في بريم، والفي بريم هي تولي موان اكسبونسيال موان اكس. توا كي تضرب هذه في هذه تولي بلوس. اي فهمت. فهمت. باهي هيك هو صحيحة صحيحة صحيحة، هذه خدمتنا هي من الأول صحيحة، يعني نحسبوا عطانا ديريفي لأن هذه يجي دو إكس، هذه يجي دو إكس فونكسيون الأولى، كيش نعملوها ديريفي لازم نلقاو إف دو إكس. وين هي إف دو إكس؟ إف دو إكس هي اللي كنا نخدموا بها من بكري، هي هذه إف دو إكس. دونك لازمنا نلقاو هذه في الآخر، هذا الأوبجيكتيف نتاعنا، هذه إف دو إكس لازم نوصلوا لها، وهيك باش نوصلوا لها احنا. من الأول خدمتنا صحيحة. نحبوا نلقاو جي بريم نوصلوا إيكال إف. جي بريم عملنا هالكالكول والموا والبلوس وكل شيء وصلنا لهذا. هذا مقتنعين به ولا؟ واضح هذا ولا؟ هاي وينكم معايا ولا؟ يعني موجود مسير. لا وخليل. باهي باهي هنا عملنا لهنا هذه جي، هذه جي، هذه او فوا في، عملنا او بريم فوا في، ومن بعد بلوس او، الاو بدها فيها موان، بلوس موان ولات موان فوا في بريم، او بريم فوا في بلوس او فوا في بريم، موان اكسبونسيال موان اكس، ولهنا موان وموان ولات بلوس. وكيش نعملوا ديفلوبمون لهنا تو نعمل فاكتوريزاسيون، نعمل فاكتوريزاسيون بالاكسبونسيال موان اكس اللي هي موجوده لنا وموجوده لنا، نخرجوها لبرا. شنو يبقى لهنا؟ تبقى هذه هي موان زان بلس اكس بلس دو، اكسبونسيال موان اكس خرجناها لبرا. كي خرجناها لبرا شنو بقى؟ بقات الموان هذه هي موان زان كيف كيف، موان زان فوا ولا موان كيف كيف هكا. هذا خرجناه فاكتور، خرجناه فاكتور لهنا لبرا. كي خرجناه فاكتور بقى الباقي هكا هي موان زان بلس اكس بلس دو، اللي هو موان 1 بلس 2 هي 1 و إكس هي إكس، دونك تولي إكس
moins 1 plus 2x plus 1 exponentielle moins x اللي هي f de x اللي هي f de x الأولانية بالكل اللي بدنا ناخدو بها من الأول دو g est une primitive de f sur plus l'infini كما حطينا نقل فيها ترتيب واضح ولا لا؟ باهي أنا شفتكم راهو في الفونكسيون تحسنتوا راهو رغم اللي هذه اكسبونسيال ماهيش لوج رغم هذا مش كيما المرات الأخرين كيما المرة هذه يعني فما حوايج على الأقل تناقشوا فيهم فما حوايج تلقاوهم صحاح فما حوايج تيوريم دو فالور انترميديير مثلا ما احتجتش باش نعاود نفسره من الأول فما افونسمون راه اي فما افونسمون وهذاك هو اللي حاجتنا به يعني اذا كان تركحوا الفونكسيون على 60 70% اش خلينا عاد امورنا تولي الغادي من واضح ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله نكملوا هكا معناه باهي هنكملوا هذه بي تي بي بي تي تا نزال بي تي بي خليه تقرا غدوه مسيو وي ولا خلي تو بعضك او شنو قلت لي هكا سي بون سي بون باهي هذه اور بروغرام حتى ما كنتش مركز معاك حتى نعاودها في اللايف المسجل باهي مونطري كو لا فالور موين هذه اور بروغرام هذه فالور موين بالانتجرال فالور موين بالانتجرال دونك هذه اور بروغرام هذه اور بروغرام اور بروغرام allégé اور بروغرام باهي من بعد كاتريام كيستيون هذه اللي سألتني عليها سالم وصلنا لها هذه نجاوب عليها خليل خرج خليل لا قصة لي كونيكسيون هي الرابعة لا ما فهمتوش دخلني في هي ما يتفهم ماذا ما فهمت شيء باهي هذايا توا هو ما يسألكش هذايا ما يجيكش السؤال هذايا خاطر هو تابع الكيستيون اللي قبلها اما هو ما يتخدمش بالانتجرال اما ما يجيش على خاطر مربوط بالسؤال اللي قبله اللي يتخدم بالانتجرال لازم نطلع السؤال اللي قبله اللي يخدم بالانتجرال باش نخدم به اي هو ديجا عطاك الريزولتا يعني ينجم يقول لك اون سوبوز كو لا فالور بون ما يقول خاطر فالور موين ما قريتوهاش انتوما اصلا ما تجيش هكا مي نحب نخدموها يعني حتى الخدمه فيها ما عندهاش علاقه بالانتجرال يعني ما فيهاش نخدموها لا باهي Une entreprise produit chaque jour X milliers de pièces avec X appartient à 4. يقولوا X milliers de pièces والإكس من 1 ل4 معناها هذايا هو ريالمون هو مليون 1 مليون 1 شنو هو 1 ميل مليون مش مليون معناها من 1000 حتى من 4000 حتى ل 4000 هذا هو الانترفال معناها نتاعنا خاطر إكس بالمليون إكس بالآلاف يعني كي تشوف واحد راهو 1000 تشوف 4000 دكار ولا باهي واضحة ولا هذه
فهمتك، ايه واضحة مسير. Ouais, ben, le prix de revient d'une pièce est égal à f de x. D'une pièce, f de x. Ben, je vais d'une pièce, d'une pièce. هنا ماهوش واضح برشا، خاطر نقول اف دو اكس معناها اف دو اكس معناها كي تقول اف دو 1000 مثلا يعطيك بري دو ريفيان حسبه هو اللي قال بري دو ريفيان دون بيس، حسب ما قال هو اف دو 1000 هي بري دو ريفيان دون بيس. علاش اف دو 1000 بري دو ريفيان دو 1000 بيس نورمالمون. Ben, une entreprise produit chaque jour X milliers de pièces avec X appartient à 1,4. Le prix de revient d'une pièce, d'un millier de pièces, voilà, de X pièces, c'est-à-dire de X pièces. Je propose تكون de X pièces. Mais خلينا نواصلوا. فهمت شنو هي القصد نتاعي؟ هذه اف دو اكس، هنا الاكس معناها بالمليي، الاكس بالالاف، يعني كي تقول اف دو 1 معناها اف دو 1000 بيس. نورمالمون اف دو 1000 بيس معناها يعطيك بري دو فيان دو 1000 بيس. حسب هو قال هذاك يعطيك البري دو فيان دون بيس. كان من الممكن يقول بري دو فيان دو اكس بيس وكاو هو اف دو اكس. باش عنا فيه هنا كالكولي لو بري، خلينا نخدمو عادي. Calculer le prix de revient moyen à 10-3 près d'une pièce pour une production entre 1000 et 4000 pièces. 1000 et 4000 pièces, معناها x égale à 1 jusqu'à x égale à 4. Prix de revient moyen مربوط بالvaleur moyenne اللي هي الفورمule هذه. Donc f bar égale exponentielle 3 moins 2 sur exponentielle 4. هذا على intervalle 1-4 اللي هي تحضيرها معايا سالم ولا؟ وين مسير؟ خليل ما كلمكش. والله لا، تو كنت نشوف فيه ما لقيته ما كلمنيش. فهمتك. نبعث له باهي ميساج. دونك نبعث له ميساج ولا هو ديجا وفيه لك وفيه هو بريسك هذايا يعني ماستر وديجا بعث من شيء. المشكلة مش غادي، المشكلة في الصالون فاليوي يعني هكا علاش. خلينا نقص ونرجع. فهمت. ديجا انت بعثت لخليل تو، خليل با ريبون طلع لي ليا كيك ولا؟ خليل شبيه؟ انت نورمالمون بعثت له، خليل ما جاوبش تو. من بكري هذاك بعد. اي هو معناها تو اني جاني اللي هو ما قبلش ما دخلش. فهمت. باهي مالا نكملوها الكستيون هذيا. دونك فالور موين هذيا هي ديريكتومون تاخوها من هنا، يعني هي فالور موين هذيا فالور موين دو لا فونكسيون، فالور موين نتاعها الان 4 تاخذ تعطي فالور ابروشي وكاو تخدمها هذيك. بري دو ريفيان ا 10-3 بري معناها تاخذ 3 شيفرات exponentielle 3 بعدها moins 2 نسكروا parenthèse. بس مش قاعد يطلع لي على الكاميرا. حتى شيء ما يطلع لي على الإكران، أسمع فيك كاو. مانيش قاعد نكتب، راهو قاعد نخدم بالكالكولاتريس. هذاك عليه. هذيك نخدم فيها بالكالكولاتريس. هذاك عليه.
هذه نخدم فيها بالكالكولاتريس. دونك لقيتها لهنا هي كنت حاب حتى انت تخدمها بالكالكول زادا باش تستانس بالكالكول، لقيتها 0,331 ومن بعدها 2. دونك قال لي 3 شيفر يعني باش نفسخها، هذه 2 عدد صغير دونك خليها هكا وهكا. بس يعني ما فهمتوش كيفاش شنو يحب في الاكزرسيس اصلا. هو لهنا عندك فونكسيون هاي الاكس تخرج لها اف دو اكس، تخرج لها اف دو اكس. ايوه باهي الكاستيون اللي قبلها قال الفونكسيون على الانترفال وقت الاكس بين الان والكاتر الموين نتاعها. الفونكسيون هذيك معناها موين، مثلا هي فونكسيون نتاع بري، مثلا بري دو فونت ولا نتاع حاجة على ان كاتش كيما على نقولوا مش البريد فونت معين اللي هو يطلع اللي باش نلقاه. صحيت هكا. بري دو فونت موين مثلا بين شهر جانفي وشهر افريل هاي مثلا. بري موين هو هذا، هو هذا فهمتني. دونك من الاول ما حكالكش لا بري دو فونت لا بري دو فيان لا حتى شيء، حكى لك فونكسيون هكا هو. كيف جاء لهنا في الكاستيون هذه قال لك هكي راهي تمثل بري دو ريفيان. دونك انت كيش تحب الموين نتاعها مش تحسبها وكا هو هكا عندك الفورميل نتاع الموين نتاعها، هذا الموين نتاعها تحسبها قيلها هكا وكا. والليكس اللي عوضناه شنو هو عطانا الان والكات هذيك بالميل، قال معناها كما قلت انت الانترفال 104000. صحيت هذا واحد خاطر 1000 وهذه 4 اللي هو اه نفسه، هو نفسه اي. كا. واللي عوضناهم نحن في الفونكسيون شنو؟ ما عوضنا لما حتى شيء، حاضرة هذه حاضرة حسبناها كهو. حسبناها كا. وانا شوف معناها اسبوع تافه السؤال. هسه بوان تافه، هسه بوان تافه لكنه هو يتست يفهمك انت العلاقة بين الفونكسيون في المطلق وبين سيتواسيون وبين ولات مسألة. معناها من كثرة من اصحابه صعيب لدرجة انه طلع سائل وانا ما نجمش نفهمه كيفاش شنو قصد من الاول اصلا. اي خاطر انت ما فهمتش شنو قصد هكا، واش يحب هو يحبك تفهم شنو كيفاش تربط بين السيتواسيون وبين الكالكول والفونكسيون وكذا. علاش المرجع قال لي احسب لي الفونكسيون وكهو مسيو. لا هو خاطر في الواقع يعني في الواقع معناها اللي يخدم في شركة اه يحب مثلا المسؤول في شركة ما يفهمش المات، ما يفهمش اف دو اكس. اللي يخدم في شركة يقول لك اعطيني بري دو ريفيان مويان وكاو. معناها هو يصنع في شيف برودكسيون ولا ديريكتور معناها تكنيك ولا حاجة، يقول لك اعطيني البري دو ريفيان مويان وكاو. كي يبدا كي نصنع انا بين 1000 ولا 4000 قداش يطلع لي بري دو ريفيان. بالنسبة ليه هذا في مخه ما عندوش المات هو. فهمتني اه ولا؟ هذا في مخه عنده بيس معهم يحب يصنع بريدروفيان. سؤاله معناها هكا بسيط. انت باش ترجع خاطر انت قريت المات مش ترجع معناها يقصد هو الفونكسيون لا موين تاع الفونكسيون بين كي تبدا النومر دو بيس بين 1000 وال 400 معناها الاكس بين 1 وال4 هذه هو عندنا ديجا بالحاضره وتولي تستغلها باش تجاوب. اه فهمت؟ معناها لازم هذا كنت تركيز اي هذا. تركيز يعني حكايه تركيز. بس في الثاني اكسبوننسيال كات كثير اكسبوننسيال كات. اي سير اكسبونسير كان. ما قاعد نستانس على الكالكيل وبرضه اه اوقيتها. باهي. باهي. Donc, dernière question.
Mais dernière question, à partir de quelle quantité de pièces produites le prix de revient d'une pièce est inférieur à 0,5 dinars. معناها نحبوا prix de revient هو f de x نحبوه يكون inférieur à 1 جملة. تفهم فيها ولا؟ نايم. prix de revient هو يحب الفري يطلع أقل من 0.5. أقل من 0,5 والبري هو f de x. دونك نحبوا f de x inférieur à 1 demi inférieur أصغر مش يساوي. معناها نحبوا كي نعوضوا حاجة في الفونكسيون تطلع لنا من صحيح 0.5. صحيح. هاي نرجع لهنا للي عنا قبل ما نلقاوش حاجة تصلح لنا. أغزر شعلنا في التابلو لهنا كي تبدا الاف دو اكس ايجال ان جيمي، ما من هنا اف دو اكس ايجال ان جيمي ولا؟ هاي اف دو اكس، اف دو اكس هنا تبدا من الان تهبط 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 توصل لان دومي وبعد تعاود تزيد تهبط. دونك هنا اف دو اكس ايجال ان دومي هكا ولا؟ واضحة ولا؟ لا باهي. لي فارياسيون تاع الفونكسيون تاعنا فارياسيون يعطينا فارياسيون تاع اف اللي في معناها تطلع لنا مشي من الفا للزيرو. من الفا للبلوس لانفيني. من الفا هي من الفا اي ابارتير دو الفا. الجواب هو ابارتير دو الفا. انطلاقا من الفا تولي الكود روفيان اقل من ان ديمي. خاطر هو عمل طايح. انفيريور ان ديمي وهذا سوبيريور ان ديمي. في البارتي هذه انفيريور ان ديمي، في البارتي هذه سوبيريور ان ديمي. واضحة ولا؟ مش برشا. فهمت؟ لا فهمتك. ما هو الالفا ما تعطينا ان ديمي، معناها من الالفا ونحن ماشيين للبليس لانفيني ديجا ماشيه هابطه للزيرو هي. ولا دوك اقل من ان الاخرى ديمي. ماشيه للان وهو حاسب اقل من قلنا انفيريور دو ان ديمي. فوالا كما قلت انت ابارتير دو الفا ما. فوالا هيك هي ريبونس دابري le tableau de variation. Le tableau de variation de F. Le prix ديما حكاية الريداكسيون تنقيل من لونسي يعاونك برشا. le prix de revient d'une pièce est inférieur à 0,5 dinars à partir de alpha اللي هي 1,7. alpha 1,7 c'est-à-dire اللي هي qui correspond à 1700 pièces. ايش معناها 1,7؟ هي 1 تعطيك 1000 ولا؟ هكا ولا؟ اي مشي. و 1,7 قداش يولي؟ 1700. 1700. دونك هذيك هي 1,7 معناها مش ابارتير من قطعة فاصل 7 لا، خاطر هو او ميليي هو. دونك 1,7 الاكس او ميليي. دونك الان هي 1000 معناها 1,7 هي 1700 يس. واضحة ولا؟ البارتي الاخرانية هذه متاع فهم راه. هو قلنا بالليل هو الالفا 1,7.
باهي إن شاء الله يكون واضح هكا. نتصورك فهمت. نحاول تعاودوا وحدك. نورمالمون اكزرسيس كي هذايا معناها حكاية نص ساعة هكا تنجم تعاود وحدك في نص ساعة. نص ساعة 7 دراج 8 دراج ماكسيموم ساعة غير ربع برشا ساعة غير ربع خاطر عندي زرسات كثيرة. دونك انت كيف توصل تعاودوا في نص ساعة اه البارتي الأولى مش قادر تبعث تو فهمت وحدك سيء. لا مش سيء ها. معناها كي توصل تعاود في نص ساعة واحدة. داكور. هاي ماشي شفت البارتي الأولى نسمع. البارتي الأولى اش بيها؟ البارتي الأولى معناها مفهومة أكثر من البارتي الثانية خاطر ما اي نحس ما كيفاش الثاني. بون هي مرحلة سهلة نتاع تركيز بما انه معناها تتبع مربوط ببعضه مربوط بالاولاني وكاو. اي تربط معناها سيتياسيون تربطها ولاتك المسألة يعني. بالضبط. معناها كان ما كيفاش نرجعوا للي قبله اللي هو الفا ولا انفرجوسان كان ما نعرفش حتى منين تجي اصلا. اي كان ديما لوبجيكتيف معناها براتيك. لابليكاسيون تاع ليكزرسيس شنو هي كي ابليكاسيون يعني. باهي سالم. ميرسي. نخدموا واحد وانا بعثولك. باهي بالكدا. باهي حاول تحط كرونومتر حذاك ولا تحط البورتابل تشوف الوقت هسه الوقت فهمتني. ما تفوتش معناها ساعة غير ربع تسمى إذا وصلت ساعة غير ربع ما زلت ما كملتوش خلي هكا وابعث كيما هو. خاطر انت خديت وقتك في الفهم تو. نورمالمون تعاود. قريب انا قريت ونسمى فاهم شوي. اي زيد عاود فسرته خدمته معك ونورمالمون نخدموا في وقت قصير. ان شاء الله باهي ان شاء الله. باهي يعني هذه مش نقص على اللايف قبل. باهي هاي. باهي ميرسي pour votre attention.